عسلامة الناس الكل، معاكم كريبتو تون مانيا. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا المارشي نتاع الكريبتو موني. اول حاجه باش نعملوا اون بتيت ماركت ريفيو على الكوين ماركت كاب. الماركت كاب اليوم 312 مليار دولار. دومينانس تاع البيتكوين 39.5%. سوم البيتكوين اليوم 7252 دولار. شوفوا مع بعضنا في الشارت نتاع الكابيتاليزاسيون تاع الماركت كاب. اول حاجه نلاحظوها انه الكابيتاليزاسيون قاعده تمشي وتنقص. على سبيل المثال نهار 5 ماي كان عندنا في الكابيتاليزاسيون 467 مليار دولار، مقابل اليوم عندنا 312 مليار دولار. كما نلاحظوا زاد انه الدومينانس نتاع البيتكوين قاعده تمشي وتزيد. ناخذ على سبيل المثال في اول شهر ماي كانت عندنا دومينانس فيها 36.6%، مقابل اليوم عندنا 39.4%. اول حاجه نلاحظوها على الماركت كاب في 24 ساعه الاخرانيين انه الاغلبيه نتاع الكوين الكل قاعدين يسكروا في الاحمر. نشوفوا انه في التوب 10 عندنا الإيثيريوم اللي تعب برشا من البيس الاخرانيه، انه اليوم وصل حتى الموان 10%. دونك نلاحظوا مع بعضنا انه ابار التيزر الاغلبيه الكل في الاحمر. هذايا فيما يخص ليتا اكتويل دو مارشي، وهذا الكل حكينا عليه في البريفينغ اللي صار قبل، انه باش تكون عندنا بيس كبيره في المارشي اللي هي باش نكملوا بها الكوريكسيون على البيتكوين. فيما يخص لوردر بوك كومبيني لاحظوا انه عندنا ريغروبمون نتاع لي زوردر داشا اي لي زوردر دو فونت اللي موجودين على لي بلو غروس بلاتفورم ديشانج. نشوفوا انه في النيفو نتاع 6800 عندنا ان تري غران نومبر دو بي تي سي اون اشا، ولاحظوا انه لو فوليوم دو فونت موجود اما راهو ينجم يزيد في كل وقت. فيما يخص الفوليوم سورتو على 3 ايام الاخرانيين قاعدين نلاحظوا انه الفوليوم قاعد يمشي ويزيد. فيما يخص الفولاتيليتي نلاحظوا مليح انه او نيفو دي ديرنيير 24 اور كيف الفولاتيليتي قاعده تزيد مع الفوليوم. الاناليز تكنيك كالعاده ناخذوا لا بير بي تي سي يو اس دي عند بيتفينكس. كان تتذكروا مليح في لي دو بريفينغ الاخرانيين اللي صاروا قلنا عندنا اون بوسيبيليتي باش نعاودوا نرجعوا على السوبور ماجور اللي عندنا. دونك حكينا كيفاش باش نرجعوا على السوبور اللي موجود بين 7200 و 6800. نشوفوا انه هنا عندنا اون دروات اللي عامله اوفيس دو سوبور من قبل راس العام حتى كشي توا. شوفوا الجراف نتاعنا من قريب على 4 اور. شو اللي لاحظوا انه ادو ريبريز لقينا دي فوندور كاشي موجودين على المارشي. دونك هوني عندنا من سومي هابطين على سومي، الور كو على لوسيلاتور من سومي طالعين لسومي. وهوني نشوفوا كيفاش عندنا البيزو اللي عمل كاسور بار لو با. هذا فيما يخص البيزو. اول سيناريو باش نشوفوه هو السيناريو بوليش. لاحظوا انه السوبور نتاعنا هذا تستنيه قبل راس العام في فيفري وفي مارس، وانه توا قربنا باش نجمو نعاودو نرجعو على السوبور كابيتال اللي هو توا موجود بين 6800 و 6200. دونك كيف باش نعاودو نرجعو على السوبور هذايا باش يكون عندنا ان ايفونتويل روبون باش نعاودو نرجعو على الريزيستانس اللي عندنا هوني بين 7800 و 8200. دونك باش نعملو فيها لا بريمير فاغ باش نعاودو نرجعو نخرجو avec la force de la troisième vague باش نكسروها. on aura un petit rejet على l'oblique نتاع la tendance baissière باش نعاودو نرجعو نجيبو des acheteurs على 1200 وهكاك نكسرو باش نجمو نخرجو من tendance baissière. هذا فيما يخص السيناريو بوليش. دونك في السيناريو بيريش باش يكون عندنا un petit pullback à 7800 ومن بعد باش نرجعو ديريكتومون على السوبور اللي عندنا موجود بين 5500 و 6000 et avec une formation de zone de range اللي باش تكون موجودة بين 6800 و 6000. ان شاء الله الاناليز تكنيك نتاع اليوم تكون عجبتكم. عاونونا بامتي لايك وابونيفو على الشان وخلطوا علينا على الديسكورد باش نجمو نناقشوا اكثر على الاناليز تكنيك وفي كل ما يخص البلوك تشين. ا بيانتو.